هاد الكيك كيجي كيهبل، خاصك تجربيه وتردي عليا الخبار. هاد الكيكه بلا فران، خليكم معايا باش نعطيكم الطريقه. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاج ليها 4 ديال البيضات حجم متوسط، كاس ديال العنبه ديال السكر سنيده. كنخلطهم مزيان مع بعضياتهم حتى كيذوب السكر. كنزيد لها علبة ديال الياغورت ديال الشوكولاتة 125 غرام، معلقه صغيرة ديال الفانيليا السائلة اولا sachet ديال ال vanille، معلقه صغيرة مخلطه مع كاس قل ربع ديال الماء عادي ماشي سخون ديال نسكافي، كاس قل ربع ديال الزيت المائده. وتنخلط هاد المكونات حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم. غادي نزيد 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر ونبدا نضيف الطحين. كنضيف كاس بكاس، كنضيف الكاس الاول وكنخلط، وكنضيف الكاس الثاني وكنخلط، عاد كنضيف نصف كاس الاخر. هاد الكمية غتاخذ مني 2 كيسان ونص ديال الطحين، 2 خمارات ديال 7 غرام 7 غرام ديال الحلويات. وغادي نخلط المكونات كلها مع بعضياتها وغادي ندوز باش غادي نديرها الطيب. اليوم الكيكه ديالنا غادي نطيبوها في الاولكلاد، الاولكلاد الغنية عن التعريف اللي ولا دابا ما كيخطا حتى شي دار. هاد الاولكلاد البنات خاصو يكون في كل دار. علاش؟ لانه كيغنيك على الفران وكيغنيك حتى على البوطه. اللي عندها الاولكلاد في الدار ما بقات خدمات بوطه، ما بقات خدمات فران. المهم غادي ندير mode manuel على 200 درجه بلا ما نسخنوه من قبل، يعني الطاوه ما تكونش سخونة. دهنتها غير بالزبده، راه ما كيلصقش بلا طحين. درت فيها الخليط ديال الكيكه، غادي نخليها. خدات مني 12 دقيقة بالضبط، 12 دقيقة بالضبط طابت الكيكه ديالي. غادي نطفي عليها. شوفوا ما شاء الله كتجي فيها ديك الشريطات هكا لانها كتكون طالعه، ولكن راه كتجي هشيشه. غتشوفوا معايا، راكم شفتوا معايا في الاول كيفاش جات. هنايا عندي 150 غرام ديال الشوكولاتة السوداء مع 100 غرام تقريبا ديال الكريمة السائلة اولا 50 غرام الكريمة. نتوما كديروا على حسب الثقوليه اللي بغيتوها ديال الكاناش. انا بغيتو يكون شوية خفيف باش يفزق ليا الكيكه. قلبت الكيكه ديالي في هاد الطبسيل، ممكن تخليوها غير في الاوكلاد ديالكم، ممكن تقلبوها فشي طبسيل. انا فضلت نقلبها هكا في الطبسيل باش ما نجرحش الاوكلاد ديالي ملي نجي نقطع الكيكه. خويت فوق منها الصلصه ديال الكاناش اللي صاوبت. صدقوني كتشرب هاد الكيكه هاد الصلصه كتجي واعرة. درت لها التزيين اللي هو بسيط لان الوليدات تشهاو كيكة وقلت نديرها لهم، علاش لا. شوفوا معايا تبارك الله الكيكه شحال جات هشيشه بحال القطن. الكيكه ديال الاولكلاد كتجي خطيرة، جربوها وردوا عليا خبار. والناس اللي ما عندكمش اولكلاد سارعوا وخذوه، دابا راه كاين في المغرب. غادي نطاقي لكم اسماء اللي ممكن تاخذوا من عندها الاولكلاد، وغادي نطاقي لكم الناس ديال فرنسا نوال، حتى هما الناس ديال اوروبا اللي بغاو ياخذوا الاوكلاد من عند نوال. مرحبا بكم، وكنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الكيكه غتعجبكم بزاف.